فلفل تيفي سلام وسناي أبستفلالي كرنعات عالم بمخوان مدبات فلفل تيفي تكاتاتلو كبران انتخاتاتلتي كما يتغونا نلومون كم تلمود نعخم يبكي عزبلنا يو زتفلالي مدبات حزنا متئنا لنا دقيمة سناي مكتتال مرحتي قبط ان جبوتن اب قدايك ايه بحري زتيوم بعلت 23 ميازيا 2025 بريزيدنت قبطي عبد الفتاح السيسي اب جبوت دحرمتاو مس بريزيدنت اسماعيل عمر قلح تراخيبو اب كلتياو قدايات زتكوره زتاكايدو اب تركب كلتيوم مرحتي اب زوباوي معبالتات صدتا ايه بحرن وشمت عدنن كمون اب قرنا افريكا زلو قدايات زتكوره ركبات اب جبوت اكايدوم إذا قداي أنا تيرو زلوا حكي مسن عزبكا كمزي أبز فيديو نعزبو زلنا قول عبشاشا عبد صفيعت كوينوس دروحكم الناتيو كمزان عزبا زلنا انفجنتا تخيلوو مرحتي قبطن جبوتن كابتي كندي تسمامي عملو زلوو كاب قماقم بحري وصايت زغونة هاجر أبسطان محدران كأيه بحري كتساتف كمزي تخيل كلتيوم سبا سلطان تسمامي عمالوو حج قرم اتمحنا قول عبشاشا كقصلالوو نقفا برسي كاب كسار عدو شروم نعزبو زلنا وندك ريمي عوتات ديجيتال شعبية قبل علي سراويت ميديا بلصقنا يقصل ابايتا ابا حقوتاتهم ابوتاتهم نساتهم نتغادلاي وارساي مندلاي كم زي محري فلطو يوم نتهم ام محبراوي ميديا عسيبهم زوافروهم كا برعي رابعي جنبار زفا بيلوهم الله نخي تراي دقريم جينا قصالي يقعزونا ابو وصاي زنبر ايرتراوي عبي جمجا هاجريو ابركتو نهزبون هاجرون كبربعتات ناي زحلف الزمانات حيزو كساب لومي نلعل 8 عامتات زي قارصه لعلن انترفو حيدت مودادرت زي بلونيو منغستي ارترا حدا كابتوم قندي اعنود هاجر يزقصرو نثرؤز بقع دما رابعي جنبار زبلسم هيبو الله حيل حزب ارترا ابوصاي كم ابوشتي عميق مننتو رسن هاجراونتو زي كما توفينتو لعل نقحاتو سطم ودابيو ازي ملاليتات ازي اب عمر 3 تخاتل تولرتات زمعبلن زتفتنن نقول فتنتات اسهجرنيو حيلن ابركتون ارتاو دياسبورا ودبن منغستن حزبن ارترا طراي ايكونن زغنزبو صلاتن تصاباتن كمون زتفالله زمبغسيوم انت بفلاط انت سان فلاط مغابريا زخونون اعريوم يفلطويام هاجرن حزبن نزي عبي منጭ حيل ارتا يخبروا تصاباتن مغابريتاتن دما يفرحوا هاجرن حزبن يخصكسوا سب اكاي اعلامان قبرن دما كدخمون كبتنون تنقل يفحسوا كل عقمم يوفروا اذكر لسزي بزح زملكعاتو بزح مدرخات حالفيو صلاتي حد اوان زسلطم مسيلوم تهاويخم صنبلو لغزيات كانت نبره مريت مسوغحس ماي عميخم يم تريفهم ربعي جنبار نوحتان چاوچاون مدنغارن غونص مكيتو ابنوس وقف مدرخ حيلي وزيو لمون ازي بلوي حدش قلس حدش مسل ارغيت مدباتن سلتن تصابون مخته انصارون يغصل الله صلاتنا تصاباتنا اتن عسرتات عامتات بزي فايده زدخاملو لوط سرعت إلهم افكيسم زغلصو بحق جن ارترا منبركه زعلام مدبم كاب دغه تبغيسنا خنعوت نخيلنا انابلو يهوتتلو هندستنا يزوديت تصابات منغستاتن قند تكالاتن نيوم اب تغباريو عبي تراز صاوتا احغراويانن زوباويانن ودبات تكالات مرمر معكنات زينا تطابقت سباو مسل زتطمقا محبرات نايلوبي كوباناتات اللوا تقصيرهم السرحو صيق علولات وصافينيتاتون اللو اب تحت دما كتاخخبون كفناطحون كودادوسن كصرارفون غزي زي وسدلهم ببينو مدباتن بقلع غونصن نحزبنا مفرراح ابوشتو نقعن مفتار سطمتن مدخام السرحو مغابريا ابو صاز نبر حزبنا ربعي جنبار نخلهم زيوميو زمكت زلو
مخاطئ ግን ባውሮ መልሰ ተግባራው ዘይኮነስ ተበግሶ አውዩ فأقبل فرس فارس فرلي لعده دقريمي إذا أفيديو زلا سئلة تعذبوا كمون أبوتا كوميونيتي كسقلا سلا زخونكو لايك توحد 10 شح كتب صحوال لكم كلبي ينبح جمل إيرترا قعزو يقتصل التجمل حجون قعزو كم مقتصال زعقتو حيلي لن انت حنو جن قدم مماتو عفراخ عفر جدن يو كبران انت قاتلتي فلفل تي في حونا دراسن تمارامارن انجنير سيراك كفله نعلت 25 كمون علت 27 ميازيا كلتشعن 25 ابا هاجر سويزرلاند بممصا حداس مصحف حبرتسب كابي نابي بخمي قصخلته مس انبوبتو نخلاليا نخزتي دخامو خيصبصبينو وحيتو غعيزو كاب نروي يمصا اللومو كم وتر إيرتراويان نبرتي سويزرلاند أبزناي مصحف مدب نختساتفو بخبر نعدمكم دكريم زنببي يعنببي بدحن مصو منشي نقفا بريس قصلا بيلون كبران انتقاتلتي فلفل تي في علت 23 ميازيا لكع قدمي 32 عامات مسرح ريفرندم ناصنت تجميرو اتمسرع كاب علت 23 كساب علت 25 ميازيا شحنت 1993 املا كفالات ايرترا ايثيوبيا ايرتراويان زركبو ملا كورنعات عالم تخايدو اتوصي دما بعلت 27 ميازيا شحنت 1993 99.83 ميتاويت ادماطي بوغعي اون ناصنت كم زدمصن ايرترا ناصن لولاويت هاجر مخانات اوجه دقريمي از مدبنا بزي بوصح نخبصح شركه تغبرو بتحتنا دغيمه دغاغيمه قعدم فوتو فتوتو زفات وكيل حقب عيني زبككي ما اسكالو كوينو تاي مسيلوكي ناتي بمخانكي ناتي عزيز حرفكي هاجري فتوتو زفات وكيل حقب عيني زبككي قالوا كوينو تاي مسيلوكي لا تاي بمقانكي ناتي عزيز حرفكي هاجري رحق زطمته وسانه سورا إيرترا بتي بمرحنت حزباوي جنبار ابل علي سراويت مغزاتي زጭبطوم زنبر عوتات كيتجاره اب 1980 امام ريفرندم بمقراب ناصنت إيرترا بريفرندم حقاونت كلبسو مخانو بوغعي افليطيو ازي كاب تصبيت بوزحت وصاي زنبر وسانه بوزح كتعت الععيليو قالوا وجنات قدم حجمس إثيوبيا بحيلي كقرننا نكلو من دودليتنا حتيتنا حجن منتاينا نتي بقلصنا زጭبطنا يناصنت ريفرندم نكايدلو كبلن كلو درغن مشارختن دما والا ኳ ሰራዊቶም አባይታ ዳርትር ኢቱ ይር እንተ ነበረ ንውሳነ ህዝባው ግንባር ግን ንሐለምቱ ውሳነ በመባል አባጨምልዮም እንተቶም ንኹነታት ሰውራ ኤርትራ በቅረባ ዝካታተሉ ዝነበሩ ወገናት በዚ ረሑቅ ዝጠመተ ውሳነ ከይተደነቁ አይተረፎን مريح ودب ህዝባው ግንባር በ10 ጥቅምት 1990 በመንገዲ ናይ ሽዑ ዋና ጸሐፊ ተጋዳላይ ኢሳያስ አፈወርቅ አቢሉ ንመላ ዓለም ናጽነት ኤርትራ ዘይተርፍ ሐቅ ምዃኑ ከም ዝኽብል ገሊጽዎ As a movement, you now control most of Eritrea, including several important towns and cities. What's stopping you now from declaring your independence? Well, we say we have our independent administrative system within the liberated areas. Declaring independence, of course, when you have Asmara still under the control of the enemy, and you don't have the international support of many member nations of the UN, it's very difficult to declare independence. Politically, it doesn't have any meaning. Well, do you see your independence approaching fast? Of course, militarily we can resolve the issue, but politically, in the international field, we have to do a lot of diplomatic work to win the support of the UN and all member nations of the UN. Well, how much support is there actually in the outside world for an independent Eritrea? Well, it's very difficult to say. Political stance change
all the time. Sometimes people are against just cause, and sometimes they think they are position on side with you. It's very difficult to judge with this political changes, tremendously changing within short periods of time. ولا دحري أسمرا حرامو أنا والنتي ببرتاوي قال سنة زجبتنا يمثل أهجراوي محبرسب مأنتي كقبله ريفرندم كنا كايد كنت قلبينا بحاتيرو محاز أسمران ممزجاب استمال أو تهدروا عوت المفتس أم 9 مئتاوي نايت عمامي اتزيت الرف 10 مئتاوي دما مركب أهجراو تفلات النتي زون زيت الرفيو من قصتات علم هزبي إرترا بقالسو زرقاقت أو مثل كقبليين بمبال بملؤ متأممان متساقي مدب هزبن سوران إرترا قلت إذا عمام زي ملا إرترا حرام سكونت جزيو كم زأغلت رقاقيتو بعصرته وشدشة تحساس شحنت شعات 209 كلتن بحفشاوي قبائي ودب حبرات هجرا زوت قطري 47 أبرئسي 214 وسنة دما مسرح ريفرندم إرترا تكتات الججلة درت سلطانان قلت أوشت إن دجن زلوا هزبي إرترا دما ملا علم بزدنت أو من قدي 9 نت بشومنت أول الناس نت بمدمات ريفرندم بعوض كم زازم جيرو زي ريفرندم زي بمسكرنت أتون كاب 30 شومنتن هجرات زتواتو 220 حدن أبلات زلوا تعذبوا ججلة ودب حبرات هجرات 10 شومنت كودب حدنة أفريقيا أوروباوي كوم زو كل 3 أبلات كمون شدش تعذبتي كم محبر هجرات عربن شرا زي بلن هجراتن لعلي 7 وكلتي منقستات لعلي 3 مهراتن فلطات سباتن كاب زتفلالي هجرات زموتو بزحات وكلتي زي منقستاويان محبرات وكيلات زتفلالي أقولقلاتات زينا علمن ناطا فتحون منبارو تمسكرلو هزبي إرترا نتي قدمي 4 عمتات بحيالان هجرات تنقفو مسر رأسو السنة دحر 3 ناي قالسي صنعة عمتات بقلصمون دمصون فتصيمو بانديرا إرترا رمان زنت إلت أبزنق حقي أمبل بلا نقفا بريس كما خي عينت كرطوي لك ويتبلت مسمس بالفتشم زتبكلت من مولا كما خي عينت مع رأفال وزملقت كوتشاف نبتشاف خفتم زتتنكفلت قارزو ششاكي بانديراي مامي تايت بغتي فناتيتين بعقلي على كحناي لناخي كم مهارالو تايكي بانديراي تتمتمني أصحيتا ورخي دفرني تاكشكو نشع عند قالي نابخي يبلني ولي بالفتشم زتبكلت من مولا كما خي عينت مع رأفال وزملقت كوتشاف نبتشاف خفتم زتتنكفلت بانديراي وعتي انديخي يترقالو ميداخي كنقويولينا دكخي كنقوارزو ششاكي مامي تاي بانديراي مكرتي فناتيتين بعقلي عليك حناي لناخي كم مهارالو تايكي بانديراي تتمتمني أصحيتا ورخي دفرني تاكشكو نشع عند قالي نابخي يبلني ولي مامي تاي تتمتمني أصحيتا ورخي دفرني تاكشكو نشع عند قالي نابخي يبلني ولي أصعب بلون أتي كال قوني ريفرندم هزبي إرترا زي نقص ولدو كمهارو لزلوهم حقتات كاب 23 كساب 25 ميازيا شحنت شعات 293 أبستخايد مسرح ريفرندم هزبي إرترا بادو نتبي 17 مئتاويت مالت بقطري شحن 820 كلتن أيفال ناس نزرموت زيغاتات نيرومنا أمنتاي كنت أمرو سلزنبر كوني خونو أركاب زوم شحن 820 كلتن أتوم 20 حدن تقادلتي هزباو جنبار وي تقادلو حرنتيوم بقى أيفال أدميتهم ኢትዮጵያውያን መወቆል ዘለዎም ተሓዋዊሶም ኣድሚጾም ክትብል ትኽእል ኢኻ ፍሉይ ረብሓ ምስራዕ ደርጊ ዝነበሮም ከድምፁ እውን ትጽበዮ ነገር እዩ ፋፋን ስርናይን ከይጎድላ ዘድመፀት እውን ኣይትስኣንን ዓባይ ኢትዮጵያ ኣብ ርእሶም ሰሪፃ ዘሽከርከረቶም ከደኣ ኣበይ ክስኣኑ
እቶም 21 ተጋደልትኸ ምናልባት አሃዱ ድህንነት ስለያ ስርዓት ደርጊ ቀሊል አይነበረን ክንብሎ እንተ ኮይና ኣብ ውሽጢ መሪሕነት ህዝባዊ ግንባሪ ክስንጠቕ ዓቕሚ ዝእግሞ ነይሩ እምበር ኣብ ተራ መሳርዕ ተዋግእቲ ሓደስቲ ተዓለምቲ ኣምሲሉ CIA ስለያ ክእቱስ ዝቐለለ እዩ በጣም ኣስደናቂ መረጃን ወላዲት ሃገርና ንግልል ኣለና ክብላ ግን ብርቱዕ ውሕጅ ናጽነት ህዝቢ ኤርትራ እንተላይ ለኣኽቶምን ብናቂሱዎም ምዕዛሩ ናይ እዝጊ ባሃይ በሎ ተጋደልቲ ዝማዕርጎም ኣይፋል ኣዳቂሎም ኣድሚጾም ይኾኑ ብስታቲክስ ክትሪኦን ከለኻ ኣብ ሱዳን ኣብ ዝተገብረ ሪፈረንደም ዝበዝሐ ቁጥሪ ኣይፋል ማለት 352 ዜጋታት ኣይፋል ምስ ኢትዮጵያ ይሕሸና ኢሎም ኣድሚጾም ምናልባት ኣዝዮም ዝተቀየሙ ተጋደልቲ ጀብሃ ወይ ዝኸብለሉ ተጋደልቲ ሻዕብያ ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ተተሓሒዝና ሸለው ንበል ብምኢታዊት ብዝሒ ኣድማጺ ምስ ኣይፋል ክትሪኦን ከለኻ ግን ኣብ ኣውራጃ ደንካሬ ኣብ ኢትዮጵያን ብዝተኻየደ መስርሕ ድምፂ መሃብ ዝለዓለ ሚኢታዊት ማለት ክልቲአን 0.35 ሚኢታዊት ኣይፋል ረኺበን እቲ ኢትዮጵያዊ እንዲሁ እዛ ኩላ ባልጃ ጠርኒፋ ዝተሃንፈፈት ኢሰፓዊት ኣብ ግምት ኣቲኻ እቲ ቁፅርስ ውሒዱ ኸማን ዘብል እዩ ናብ ደንካልያን ተመጺኻ ናብ ወደባዊት ከተማ ዓሰብ ኢኻ ተብል ከተማ ዓሰብ ክሳብ 2000 ዓመተ ምህረት ኣቢሉ ዝኸውን ዳርጋ ወግዓዊ ቋንቋ ኣምሓርኛ ይነይሩ እንተበልካ ምግናን ኣይኮነን ገዛእቲ ሓይልታት ኢትዮጵያ ኣብ ዓሰብ ዘተኮረ እንተላይ ባህላዊ ወፈራ ከም ዘካይዱ ክዝከር ይግብኦ ኣብዚ ሕጂ እዋን ግን ወግዓዊ ቋንቋ ከተማ ዓሰብና ቋንቋ ዓፋር ወይ ከዓ ትግርኛ እዩ ዝዝረብ ሕልፍ ኢልካ ዓረብ ሳሆ ከምኡ እውን ትግረ ዝወሓደ ሚኢታዊት ኣይፋል ዘድመጻ ነቁጣታት ከዓ ኣውራጃ ሰንሒትን ተጋደልቲ ሰውራ ኤርትራን እዮም ክልቲኡ ትውጽኢት ባዶ ነጥብ 3 ሚኢታዊት ጥራይ ኣይፋል ናጽነት ሸውዓተ ውላዳ ዝኸፈለት ስድራ ቤት መስርዕ ሙሉ ኣብ ሓንቲ ድፋዕ ዝኸፈለ መራሒ ጋንታ ምንዳድን ጽንተትን ዓዱ ዝረአየ ዜጋ ኮታ ኩሉ ህዝቢ ኤርትራ ምስ ተጋዳላዩ ነዞም ሰባት ክሪኦም እንከሎ ተቆጢዑ ከጽንቶም ዘይምብጋሱኻ እቲ ካልእ ቄናን ከተቐንዕ ትጽመሞ ምጽማም ምንባሩ ይርዳእካ እዩ ሕጂ እዞም 1822 ዜጋታት ምስ ካልኦት ዘየድመፁ ብጥቆማ ዜጋታት ዘጽንቱ ገበነኛታት ኢሰፓውያን ወደ ገባ ናይ ስርናይ ናይ ፋፋ ወዘተ ደማሚርካ ተባዚሖም ሓደ ሓይሊ ክኾኑ እውን ትጽበዮም ኩሉ ግዜ ተጠንቀቐሉ ጉዳዩ ኣብ ኣሰራርሓና ንሰብ መበቆላዊ ፖለቲካዊ ወለዱ ነጽንዕና ምክንያቱ እንታይነትን ድፊኢትን እቲ ሓይሊ ይኮነ ውልቀ ሰብ ክንርዳ እንተኾነ ኣብዚ ክንግንዘቦ ዘለና ዝኾነ ዜጋ ታሪክ ኣቡኡን ኣዲዩን እንታይ ነይሩ ብዘየገድስ ናቱ ሓድሽ ታሪክ መዝገብ ከጽሕፍ ከም ዝኾነ ዜጋ ማዕረ ዕድል ኣለዎ ነቲ ጌጋ ክዕሪ ነቲ ቁኑዕ ድማ ክጽንዕ እምበኣር እዚ ወርቃዊ ወለዶ እንብሎ ዓብ ዓዲ ዝኾነ ዜጋ እውን ኣብ መፈጸምታ ጉዕዝኡ ንናጻን ሉላዊትን ኤርትራ እውን ከይተረፈ ከምዚ ዝኣመሰለ ብድሆ ነይሩዎ እዩ ንስ ጥራይ ዘይኮነ እቲ ቅድሚ መሬት ሓራም ምዃኑ ናጻ ምዃኑ ዝነበረ ኩነታት ከ ማዕረ ክንደይ ክብደት ነይሩዎ ክትግምቶ ኣየጸግምን ብዙሕ ግዜ ነዚ ዘሎ ሓድሽ ወለዶ ምስ ታሪክ ኣቦታቱ ብምውድዳር ብዙሕ ኢንታን ዘይዕግበትን ከተውጻሉ ምርኣይ ሎሚ እኳ ይሓይሽ እምበር ልሙድ ነገር እዩ ከም ሓደስቲ ወለዶ ኣብዚ ክንመሃሮ ዘለና ጉዳይ ግን እዚ ንትርክታ ልቢ ህዝቢ ኤርትራ ተዓዚቡ ኣብ ዝተናውሐ ቃልሲ ንድልየቱን ዕላምኡን ናብ ሓደ ማእዝን ዘቕንዐ ህያው ዝገበረን ውልዶ ፖለቲካዊ ሓይሊ ኤርትራ ኣብ መጀመርያ ጉዕዞ እውን ኣዝዩ ውሕድን ድሩትን ዝዓቕሙ ብኽንዲ እምባዝ ዝጸገማቱ ኩነታት ዝተጎብአ እንተኾነ ንጹር ዕላማን ተወፋይነትን ብዝነበሮም ተቓለስቲ መንእስያት ዝፈለመን ዝተዛዘመን እዩ ገለ ነጥብታት ምስ ንርኢ ቀዳማይ ምናልባት ሎሚ መንእስያት ድሌታትናን ሓሳባትናን ዝተበታተነ ይመስል እዩ ካልኣይ ብትሕቲ ሃገራዊ ኣተሓሳስባታት ንድሕሪ ዘንደል ሃፀ ዝመስል መንእሰይ እውን ውሑድ ኣይኮነን ሳልሳይ ዘይከም ናይ ሎሚ ዝርግሕን ዕድላትን ትምህርቲ ካብ ምጥፋእ መሃይምነት ዘይሓልፍ ብቕዓት ኣፍራይነትና እውን ዘጠራጥር ራብዓይ ፋይናንሳዊ ዓቕምና ድሮት ተወዲብና ምስራሕ ዘእግመና ጽልዋን ዝርግሕን ውዳቤታትና ድኹም ንዝተበገሰውን ኢንታንን ናዲ ሓሙሻይ ኣብ ፖለቲካውን ቁጠባውን ንጥፈታት ሕብረተሰብና ዘለና ተሳትፎ ኾነ ጽልዋ ዘይዕግብ ሻዱሻይ ባህርታ ስደትን ውልቃዊ ረብሓን ዝተገዛእና ሻውዓይ ምስጢርን ጥበብን ፖለቲካና ዝተሰወረና ንማለት እኳ ክንዕልለሉ ዘይንጽመሞ ሻሙናይ ሓሪሱን ዝዕበየናን ዘምሃረናን ሕብረተሰብ ኣብ ክንዲና ውቲ ማሕሮስን ጫሙኡን ንቕይረሉ ተጸይናዮ ኣብ ርሑቕ ሃገራት ከድና ወልዊልናን ሸምጢጥናን ምብላዕ ዝብርሃና ታሽዓይ ሕብሪ ቆርበትናን ክዳድናን ክንቅይር እምበር ውሽጥና ንኸይቅየር ዘጽቀጠ ብዓብ እምኒ ከም ዝተጸቕጠ ምንቅስቓስ ዝኣበየና መበል 10 ኣብ ቅርባና ዘለዎ ኣዋልድ ኣሕሊፍና ንህብ ብኣብ ርሑቕ ዘሎ ጓና እምብዛ ንደፋነቕ መበል 11 ኮታ ሕልምታትናን ዕላማናን ኣብቲ ዓብ ወለዶ ዝምርኮስ እንተዘይኮይኑ ናይ ምግባር ዓቕምና ብድሩትነት ዝተበልዐ ብበለጥ ዝመሽመሸ ኮይኑ ዝረኣየና እዋናት ይህሉ ይኸውን እንተኾነ ነዚ ብዙሕ ሓጓፋት እዚ መንእሰይ ዝመስል ኣሃዛትን ኣቃውማን ብኩሎም ወገናት ንናቶም ዝህብዎ ገምጋም ደሚርካ ብብዙሕ ረቋሒታት ዝመፀን ዝተዋሃለለን ምዃኑ ዝኣምን ኣዝዩ ውሕድ እዩ ካብዚ ኩሉ ወፃኢ ዝኾነ መንእሰይ ከዓ ክህሉ ንቡር እዩ ካብ ተመክሮ ካልኦት ሕብረተሰባት ዝወፅእ ኣይኮነን ጉዕዘና ኣብ ሊብያ ቅድሚ መዓመር አልቃዛፊ ካብ ስልጣን ምእላይ ውድቀት ሊብያ ዝምህረና ሓቂ ምእላይ ስርዓት ቀዛፊ ዘገድሶም ዕሙታት ዜጋታትን ምህላው ቀዛፊ ድማ ካብ ምድማቕን ምጃሃርን ሓሊፎም ባዶ እኩብ ዝኾነ ተበለፅትን ዝተጎበአት ሊብያ መንባራውን ክስወጠካ ኣለዎ ሃገር ሲኔቶ ይምፃእ ከም ጃንዳን ላኣኽቱን ደው እንተበለት እዩ ከም ሃገርና ኤርትራ ደው ኢላ እንተላ ተራ እዚ ኣማእዛና ሓድሽ ወለዶ ብኩሉ ወገናት ዓዚዞ ኣሎ ማለት እዩ ወርቃዊ ወለዶ ኩሉ ግዜ ወርቃዊ ወለዶ ኮይኑ ኣይነብርን ጽግዕ ዝብሎ ቀጻሊ ወለዶ ብዙሕ ብዘይ ገድስ ሓያል ምዝኸውን ቀጻልነት ብደምን ረሃጽን ዝተነድቀ ፖለቲካዊ ሓይሊ ሓደ ሕብረተሰብ ይረጋገጽ ሃገር ድማ ኣይትወድቕን
حدش ولدو غزي صلاتي اقاصيلو نغزا رؤس غزي سلا زعدغخا نزقننا يقنع نزم كلهم ابل على استقسنا نطبታት ውድቀት መንእስያት ይፍወዝ እዚ መፈለምቱን ቁጽሮን አመወዳታ ኻና ሓደ ሕብረተሰብ ናይ ልቡ ብምግባር ናብ ሓደ ማዕዲ የምጽ መጠቃለሊ እቲናትና ወርቃዊ ወለዶ በማዕለያ ዘይብሉ ሽግራት ዝተበልዐይ ነይሩ አመወዳታ እዚ መበገሲ ዝኾነና ነፃን ሉላዊትን ኤርትራ በፍረደም አረጋጊጹ ብድሕሪ ቀጺሉን ተኾይኑ ኣብ አብራኽን ኣብ ጎንን እዚ ንኡስ ወለዶ ኮይኑ ተመርኪሱን ተጎዝጊዙን እዩ ንኡስ ወለዶ ድማ ሓዋሮ ጉዕዞ ዕላማ ሕብረተሰቡን ሃገሩን ዘስነቕ ዘጻዮ ነገር ኣለዎ ይውሓዲ ብዛሕ ድማ አመወዳታ ንመላእ ሕብረተሰብ ኣብ ሓደ ማዕዲ ክእኩቦ እዩ سلام كمي تخونو كامل سب ستورينا حجر ما حدش نقدر حزنا لكم متسينا لنا إذا حزنا لكم متسينا زلنا لما أبزخونا أستفلالي بوتاز لكم شيئتي بناي مسوب ستور غيركم كتشاتو كم تخيلوا كم نقدركم لنا أنا كلا أنا قدر ما سكير زخونا أكفاف لنا and different kinds of payment service كلنا مالتي لازم contact جبرنا إيميل دم أستحد خط عفلكم مصوب استور بقلل زبله كي شغاغره دخامنا قنيسو حساب لبنا انداس مره نخلو بمعري ابستفلالي كرنعات عالم زنبر ناب صدرو بيتسب مقربو فتوتي ممهارت متعبيتي ناب محزا ناب ساندا ناب اداني ناب اموحتن حوبو ياكوي كوتاس بمصوب استور زين الاخ قلل بزبله بغمي نزبل حتو قدم قرادم بصفوتون سلوط اغلغلوتون نتغلغالي رفتا يعسيلو ابويل ازقسن ابزغونه ساعات ملؤختكم زقبل دليتاتكم كمال نابزللكم اسبيزاكم زقبل ادها بسرحو زي مات اللكم مصوب ستور سدرابيت زبسر برتعوي واغا حساب لبز سمر سلازي مرجاكم يكون مصوب ستور ملؤختكم تحنقيطو بقيحاتو صحاي كي برقت كبرر سلازي تتقمتي ناي اونلاين عداغا بمخان كيدخمكم كيرهاتكم كابتنابتي كيتشغاغركم موسوب ستور نزدلكم ابزدلكم زاززكم اسبيزا حيزو نتغلغلتي رفتا فتيرو زاززكم يكفافل مرجاكم يكون موسوب ستور يغنينا ان كونتاكت نغورنا قاعد ترسعوا باي دقري ميك سبغال فيديو زملسكم تطعمو سسناي تطعمو نعصبات ودقت وهدقنيتنا هاغراو خبرات زل علماو زخرن سماعاتنا وترو عوتنا عفاش فلفل تي في